ما زالت. نعم. ماذا قال الإعلام الإفريقي والكاميروني بعد فوز الجزائر على موزمبيق 2-0؟ لن تصدق ماذا قالوا، ولكن في البداية عطروا فمكم بالصلاة والسلام على رسولنا الكريم. ولو أنت عاشق ومحب للجزائر اضغط لايك على هذا الفيديو، ولا تنسى الاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس حتى يصلكم كل جديد. بعد فوز منتخب الجزائر على منتخب موزمبيق 2-0، وتصدرت الجزائر المجموعة ب6 نقاط. وعلق اليوسيسي مدرب السنغال بتصريحات هامة إلى الإذاعة السنغالية منذ قليل، وقال: المنتخب الجزائري أصبح قوي جدا بعد أن أتى جمال بالماضي بوجوه جديدة، وأعتقد أن الجزائر بعد هذا الفوز ستكون متواجدة في كأس العالم. وقال دروجبا نجم منتخب كوتيفوار السابق: أنا أعتقد أن الجزائر ستتفوق في كأس الأمم الإفريقية على السنغال والمغرب وكوتيفوار، فالمحاربين رجعوا إلى مستواهم الطبيعي. وصرح ساديو ماني عبر موقع سعود سبورت وقال: بعيدا على أداء المنتخب الجزائري اليوم، لكن ما لفت نظري هو الجمهور الجزائري الذي أتى من الجزائر وحمل أعلام فلسطين، فهذا موقف إنساني لا ينساه العرب والمسلمين لجماهير محاربي الصحراء. قال رئيس الاتحاد الكاميروني لكرة القدم سامويل إيتو أن الجزائر منافس قوي للكاميرون وكل منتخبات إفريقيا، فالجزائر منتخب مرعب لكل منتخبات إفريقيا في كأس الأمم الإفريقية في كوتيفوار. وفي النهاية لو أنت جزائري وسعيد بفوز المنتخب الجزائري على موزمبيق اضغط لايك على هذا الفيديو، ولا تنسى الاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس حتى يصلكم كل جديد.